السلام عليكم الإخوان والأخوات الكرام. نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في أتم الصحة والعافية. اليوم في هذا الفيديو غادي نهضر على الكحبة، يعني السعال الجاف. ماشي الكحبة اللي كتكون عامرة، الكحبة اللي كتكون خاوية. الكحبة اللي كتكون عامرة راه الانسان كياخذ لها اونتيبيوتيك واش يسيرو ديال الكحبة العامرة باش يخوي ليه الصدر صافي، يعني كيتحل ليه داك المشكل. اما الكحبة اللي كتكون خاوية يعني الصدر كيكون خاوي، يعني ما فيش ما فيهش داكشي ديال البلغمه ولا التناخم، كيكون خاوي. والناس بزاف كتجيهم هاد الكحبه الخاويه وكتمحنهم بزاف، يعني كيجربوا بزاف ديال الحوايج اولا دواء ديال العرب وما كيقدر ليهم والو، كتمحنهم بالليل. اليوم غادي نقترح لكم هاد السيروتوديكس اللي زوين بزاف، يعني يلا خرج جديد ديرينو للسعال الجاف. والميزه اللي فيه زوينه انه يعني سون الكول و سون سكر، يعني ما فيش الكول، يعني ما فيش الكحول وما فيش السكر. بالنسبه للناس اللي ديابيتيك فيهم السكر ما كيلقاوش السيروات بلا سكر، يعني كيوحلوا. هذا زوين بزاف، يعني ديرينو بلا سكر وصون الكول، يعني زوين بزاف. الناس اللي كيكونوا ديابيتيك زوين ليهم. والميزه اللي فيه اخرى انه كيليق الالتهابات، يعني مثلا الانسان الا كان ضربو البرد مثلا الحنجره ديالو كيكون عنده التهاب في الحنجره ديالو، في العوض ما ياخذ كورتيكويد ولا شي حاجه، كياخذ هذا السيرو هذا كيليق ليه الالتهاب، يعني هذاك الالتهاب اللي كيكون عنده في الحلق ديالو او في الحنجره كيتحيد. وكاين هو اصلا هاد السيروم علاش دايرينو للالتهابات اللي كتكون في الصدر، يعني على مستوى الجهاز التنفسي كامل، يعني سواء في الرئه عندك شي التهاب، سواء في دوك الشعب الهوائيه اللي كيكونوا في الرئه، سواء في الصدر، يعني كاع الالتهابات اللي كيكونوا عندك تما كيحيدهم. يعني وكيليق الكبار والصغار، يعني من فوق سنه، يعني تحت من سنه. يعني مثلا الا كان عندك شي وليد عنده 6 شهور، يعني 6 شهور، 6 شهور ولا 8 شهور، يعني ما يتعطاش لي فوق من سنه كيتعطى. وفيه الحجم الكبير والصغير، يعني كيليق الناس الكبار وكيليق الناس الصغار، يعني الولدات الصغار كيليق ليهم. وصراحة زوين بزاف، انا كنصح بيه حيت لاش يلا خارج زوين ودايرين فيه يعني مكونات يعني اللي زوين، يعني ما عندهمش ضرر، يعني الحاجة اللي غادي تضرك الكول يعني محيدينها منه. يعني صراحة زوين بزاف، يعني الكول اللي غادي مثلا يدوخك او لا يدير لك شي مشكل محيدينه منه، يعني ما كاينش. واخا الثمن ديالو شوية طالع، ولكن الصراحة افيكاس. الانسان اللهم ياخذ شي حاجة طالعة في الثمن ويتهنى، او لو ياخذ شي حاجة رخيصة وما تقديش ليه، وكل مره يبقى يشري، كل مره يبقى يجرب وحتى حاجه ما غادي تعطيه النتيجه. صراحه انايا كنصح به الناس، زوين بزاف. الوليدات الصغار اللي فوق من سنه غادي تعطيه معلقه صغيره حتى 2 معالق في النهار، يعني تعطيه الصباح وفي العشيه من مورا الماكله. الوليدات اللي كتكون عندهم 6 سنين حتى 14 عام تعطيه معلقه صغيره 3 المرات في النهار، يعني مورا الفطور مورا الغداء ومورا العشاء. والناس اللي كبار كياخدوا معلقه كبيره 3 المرات في النهار من مورا الماكله. نتمنى نكون فتكم واستفدتوا وعجبكم الفيديو، وصراحه كنصحكم به، يعني جربوه خذوه وردوا عليا. الصراحه ما غاديش يخيبكم، صراحه زوين بزاف.